السلام عليكم الاخوه، كيف احوالكم؟ كل شيء بخير؟ استوعبتوا بعدا ولا مازال؟ الحمد لله انا استوعبت الامور. مبروك لينا الاخوه، مبروك لينا. بزاف ديال الدراري كيسولوني على ال reaction ديالي على الماتش، مازال ما حطيتهاش. راه الليل كامل وانا الصراحة كنمونطي فيها، ولكن المشكلة هو الحجم ديالها كان كبير بزاف، حيت ريكورديت بكاميرا qualité شوية كانت طالعه ديال GoPro، وزائد الماتش مريكوردي كامل، يعني ماتش كامل ما نقطع منه والو، يعني شي حاجة الحجم ديالها يكون كبير. غير الماتش بوحدو خدا 20 جيجا. مونطيتو حطيتو البارح، ملي خليتو كيتمونطا ومشيت نعس، ملي فقت لقيتو PC وقع فيه مشكل ديال طلاق داك الشيء وما كملش في l'export ديالو للبيرو. دابا وليت عاودتو في المونتاج، راني حطيتو كيت اكسبورتا. حاولت نلعب عليه باش ما يبقاش الحجم ديالو كبير. ان شاء الله دابا شوية غادي يوجد ونبارطاج.